السلام عليكم. اليوم راح نتحلى نابلسية دمشقية بمناسبة خطوبة جمال، محمد جمال. وين راحوا؟ وين راحوا؟ بس يدور صور. هون ندخل؟ ايه طبعا. انا يوتيوبر. هون انا صاحب قناة يوتيوب. على راسي. ايش هيدي؟ هاي مدلوقة. ما شاء الله، هيدي مدلوقة؟ ايه. وهون؟ نابلسية. نابلسية، هوني؟ فرجيني الجبنة هيك، عملنا اياها هيك، عملنا اياها هيك، هيك، هيك. صوروا صوروا صوروا. يا سلام. حط لنا اياها بصحن هوني. هاي اعلى جبنة حتى انا بشوفها. بلا تركيا ولا عنتاب، صح؟ تفضل. هي هون بقى استاذ عبد الرحمن ابو حذيفه، وهون التفيع جمال، وهون كمان مختارنا ابو عبد الكريم ما شاء الله، وكان هو اللي اكيد وانا بيناتهم. وقف لنا شوي هلا هلا بس يحطوا لنا الحلو وتقب شغلنا الحلو.